تكلم واحتدم، تعانق تماوج وارتطم، تفجر هوى ريحا دما، تناغم كأنما هما لحنان صاعدان للسماء، وحلقا نجمين أزرقين طائرين أخضرين، مثلما تفتح تداخل كغيمتين تنجبان برعما. الله. تصادما، تسابقا إلى الذبول والظما، تململا، تنافرا، تبارزا، هما توقفا هناك في المدى، وأطفأ الربيع في عينيهما، تجمدا، تجسدا في الليل حلما معتما، تباعدا، تراشقا، تكسر القنديل في خديهما، وغاب بحر أزرق في ليله، هاب النهار مظلما، تكلما واحتدما، تلاعنا، تصدعا، تهدما، تساءلا، وهل هما أم يا ترى غيرهما؟ تباعدا وانبهما، انقشعا، لا شيء يبدو منهما، هما سحابتان في السماء، قد مرتا، لم يبق من بعدهما شيء سوى دمعهما، يسح في المدى هواء ريحا دما. القصيدة تقول: أريحيني على صدرك، أذيبي صخر أيامي، بهذه القبلة العذراء من ثغرك، فإني هارب من جمر هذا العالم القاسي إلى جمرك، فمدي ظل عينيك على صحراء هذا العمر وابتسمي، فإني حامل الأحزان من دهر إلى دهر، وتأكل وقدة الصحراء أقدامي، وتنبت تحت أكفاني، وقول الشوق يا لهفي على غابات عينيك، فضميني وغطيني بهذا الليل من شعرك، دعيني أملأ الأكواب من خمرك، وأقطف أول الأثمار من جنات خديك، فقبلك كانت الدنيا هروبا ما له جدوى، ولقيا غير من نهوى، أريحيني على صدرك، أذيبي صخر أيامي، بهذه القبلة العذراء من ثغرك. الله. قصيدة بعنوان حوارية. كانت ترقبني ترسل مخلب عينيها يتحسس أعضائي، كانت تعرف أن دمائي تصرخ في منحنيات عروقي، تتسكع في أجزائي باحثة عن ثقب يدخل منه النور لقلبي، كي ترحل آلاف الأحلام بآلاف الأجنحة إلى زمن آخر، لتقيم بأعلى جبل في الجزء القطبي من العالم. عيناي تجولتا حول المائدة الخاوية الباردة الأطباق، يتساقط منها بعض شعاع من مشفاق، عيناي دموع وأشعة. كانت تسألني هل تعشق أخرى؟ مالي والعشق. عيناك الهائمتان تقولان بأنك تخفي أسرارا، أخفي نفسي عن نفسي فأنا أنقل أحجارا، أخفي نفسي عن نفسي فأنا أنقل أحجار الأيام صبحا ومساء. هذا حجر للذكرى تنتفض عليه نقوش الأحلام، تتراقص في صفحته غزلان مذبوحة. هذا حجر الحب الأول يمشي تتناثر منه تجاعيد الشيخوخة. هذا حجر الأصحاب القدماء يأخذني لسراب الصحراء. أنت تضللني. ما معنى هذه الأحجار الكاذبة الخساء؟
أنت تحب امرأة أخرى. يا سيدتي لا يشغلني الآن العشق، ما يشغلك سواك، يشغلني العشق، تشغلني الأحجار، فأنا أبني هرما للأسرار وأراوغ هذا الزمن الدوار أن يهملني حتى أبني للجسد المنهار قبرا يرقد فيه الإعصار. أنت تراوغني، هل ذهب جمالي؟ لست سوى صعلوك يملك مملكة يوشك أن يخلع عن ملكاه. يا سيدتي لست سوى محتاج لقليل من ضوء الشمس، لهواء يقبل من ناحية البحر، لفضاء يأخذ أجنحتي يلقيني في الجزء القطبي من العالم. يا سيدتي لا يشغلني هذا العشق، يا سيدتي لا يشغلني الآن العشق، يشغلني في عصر الأحجار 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 أن يصعد قمر من قلب الأشجار فأمد إليه عيوني يتسارع في قلب الخفق. لا يشغلني الآن العشق، يشغلني يا سيدتي العتق. بأغصان هذا الشجر ترفق بماء المطر، ترفق بأطفالنا يطلقون بريد النظر، فلا يبصرون الغد المنتظر، ولا يبصرون سوى سيئات النذر، ولا يبصرون على الأرض غير الخطر. ترفق بهذه البلاد التي ترتدي ليل المعتكف، تنام على حسرات الجياع وتصحو على مدهشات العبر، تنال العقاب على غير ذنب جنته ولكنها تعتذر. ترفق بذل النساء اللواتي انكسرن يلقن الحياة على المنحدر. ترفق بصبر الرجال الذين انحنوا طيلة العمر حتى الضجر. ترفق بنا يا قدر، ولا تترفق بمن يكذبون علينا ومن يمرحون على جسد الوطن المحتضر. ترفق بنا يا قدر، ترفق بنا يا قدر. الله. الزمان اختلف فالبريء انتهى واللبيب احترف. لم يعد ينقذ الآن من الموت أن تلزم المنتصف، لم يعد ينفع الآن أن تعتكف. والخيول التي كان وقع حوافرها يصنع الحل تسقط في المنعطف، والحمام الذي كان يهدي فوق غصون الطفولة أصبح لا يأتلف. والبلاد التي كنت تهوى منازلها كل هذه البلاد رقاب وسيف طاش بعد العناء الهدف. آن أن تعترف الزمان اختلف. الله. سؤال إلى أبي الهول. أنت بتكتب القصائد بتاعتي مش هتعرف تكتب. يعني عايز أقول لك ببساطة القصائد بتاعتي منشورة في دواوين، كلها منشورة في دواوين ومجلات، فيعني ما ترهقش نفسك. قصيدة بعنوان سؤال إلى أبي الهول. عاصفة أم دموع تظلل عينيك أنت تثير السكون، فهل تبعث الآن في الرمل أم أنت بين لفائف 20 قرنا تموت؟ وهل أسكتتك سيوف الغزاة أم الصمت بابك للفهم؟ إن السماء البعيدة تطوي سرائرها في النجوم وتتركنا للسؤال المحير: هل سيجيء الزمان السعيد؟ وها أنت تجلس في الرمل تسكب فوقك شمس المغيب مرايا من الورد تدمع فيها الغيوم
بساتين من ذهب في الضفاف، فتسقط عينك في الحلم في بئر هذا النعاس الطويل، وتسقط منك الإشارات للنهر، تسقط أقنعة الحكمة الغامضة، وتومض في شفتيك النجوم التي أسقطتها السيوف، وتومض في مقلتيك بوادر برق مخيف، حرائق تأكل كل الهشيم الذي خلفته ليالي الخريف. فهل أنت تصمت كي تتكلم عما تبوح به الأرض للبذرة النابتة؟ وهل ترقد الآن فوق كنوز الزمان القديم وبين يديك المفاتيح تمنحها للجسور الحكيم؟ جسور يجيء من الماء والنار، يعرف سر السؤال المحير: هل سيجيء الزمان السعيد؟ وهل تجلس الآن فوق القريب وفوق البعيد لتحرس بالصمت باب الخلود؟ يقولون إنك تلبس أقنعة من أشعة شمس البلوغ، وتسقط في الليل في بئرك المرمري، وتجمع حولك كل المصابين بالحزن، تجمع كل المنادين بالعدل، كل الذين يغوصون في الدمع، يفترشون السهاد، يبيتون فوق المواجع تحت سماء من الحلم، يسقط غيث البروق البعيدة. يقولون إنك تقضي لياليك تحت الجدار، تقص الحكايا، تثرثر حول الغزاة الذين انتهوا في التراب، وتشرب بين دموعك نخل الصباح، وتزرع في الأرض غصن الأمل. يقولون إنك ترسم خارطة للزمان، يكون الربيع بها سيدا للفصول، ولون الحقول يزخرفها للصحارى ويغمرها بالثمار. يقولون إنك تصمت حتى يجيء الجواب السديد لهذا السؤال المحير: هل سيجيء الزمان السعيد؟ وأنك في لحظة سوف تصرخ حتى تضيء القبور مشاعلها من رحيق العظام، لينهض عصر الأغاني، وتشرق شمس من القلب تغمر بالحب كل البلاد، مرايا من الورد فوق السهول، بساتين من ذهب في الضفاف، وتنهض تضحك تسقط عنك لفائف هذه القرون. فهل يصدق الحالمون ويخرج صوتك للكون عاصفة من جنون، تمزق صوت الطبول القديمة صوت السكون. البحر موعدنا وشاطئنا العواصف، جازف فقد بعد القريب ومات من ترجوه واشتد المخالف. لن يرحم الموج الجبان ولن ينال الأمن خائف. القلب تسكنه المواويل الحزينة والمدائن للصيارف، خلت الأماكن للقطيعة من تعادي أو تحالف. جازف ولا تأمل لهذا الليل أن يمضي ولا أن يصلح الأشياء تالف. هذا طريق البحر لا يفضي لغير البحر، والمجهول قد يخفى لعارف. جازف فإن سدت جميع طرائق الدنيا أمامك فاقتحمها، لا تقف كي لا تموت وأنت واو.